بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله من عباده الرحماء، أحمده سبحانه وأشكره على السراء والضراء، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد خاتم الرسل وسيد الأنبياء. أما بعد، يا أحبائي، في هذا المجلس العلمي وقد شهد فيه أصحاب العلم والفن إلقاء الخطابة نوع من الجراءة والجسارة، وهو توفيق من الله عز وجل، وله الحمد والشكر. فالموضوع المعدد وهو القوانين الشخصية للمسلمين وحكومتنا الهندية. يا شبان المدارس الإسلامية، كما أنكم تعلمون أن المسلمين في الهند محدقون بأخطار جسيمة، إنهم يواجهون المسائب والنوازل على جبهات متعددة، يواجهون الآلام والكوارث على جوانب مختلفة. التعصب الهندوسي يعمل عمله، القوات الطائفية تضيق بالمسلمين ذرعا وتحيط بهم من كل الجوانب، فتزر نفوسهم وأملاكهم، تزر عزتهم وشرفهم، تزر دينهم وأمرهم. كل ولاية من ولايات الهند وأهاليها المسلمون مصابون بالشيطنة الخبيثة، بالسفاكية المظلمة، بالإجراءات الموحشة للعناصر الدنسة من القوات الطائفية التي تقودها الحكومة خفاء وعلنا، سرا وجهرا. المنظمات الهندوسية المتعصبة المتشددة كأنها ولدت ونشأت لإجلاء المسلمين عن وطنهم العزيز والإكلاء للإسلام والمسلمين من بلادهم الهند. وهذه العناصر الهندوسية المتعصبة المتشددة دخلت في كل شعبة من شعب الحكومة وغلبت على كل محكمة من محاكمها، فتشتعل الاضطرابات الطائفية والنيران العدوانية ضد المسلمين وما إلى ذلك من الفتن والمسائل والإجراءات الغاشمة والأفاعيل الحيوانية التي يواجهها المسلمون على جبهات مختلفة وعلى جوانب متعددة. يا أحبائي، هذا في جانب، وفي جانب آخر أن حكومتنا وقوادها، حكومتنا وزعماءها، إنها تكون غير مخلصة للإسلام والمسلمين، فإنها تبذل قصارى جهودها لتشويه هوية الإسلام والمسلمين. إنها تتخذ طرائق قانونية لإبعاد المسلمين عن ثقافتهم الدينية والإسلامية. إنها تسبغ المنهج التعليمي بالصبغة الوثنية، بالصبغة المخالفة التي تخالف كل المخالفة عن الدين السماوي وتعاليمه البيضاء النقية. فلازما ويقينا تتأثر به أذهان الأطفال المعصومين من المسلمين، فهم يتشككون دينا وإيمانا، يتشككون عقيدة وشريعة. يا أحبائي، إن الحكومة لها جهود قانونية، جهود خفية، جهود شنيعة باطلة مقدسة ضد الإسلام والمسلمين، فهرسها طويل جدا لا يمكن حصرها في هذا الوقت الضيق. لكن يا أصدقائي ويا زملائي، أكبر خطر لدينا وأكبر حزن وهم لنا أن حكومتنا اليوم تداخل مداخلة سافرة، تداخل في قوانين الشخصية للإسلام، تداخل في قوانين الآئلية المنزلة من السماء، تداخل في قوانين الإسلامية التي لا يأتيها الباطل من بين يديها ولا من خلفها، إنها تنزيل من حكيم مجيد. تداخل في أهوالنا الآئلية المنزلة من السماء، من النكاح والطلاق، ومن الوراثة والهبة، ومن الكلاء والتبني. وإنها لا تدري أن المسلمين يستطيعون أن يتحملوا الظلم والجور، يتحملوا العذاب والنكال، يتحملوا الخسارة والنقصان، يتحملوا المسائب الكبرى والفتن العظمى. إنهم يتحملون كل شيء، لكنهم لا يتحملون المداخلة في الدين، المداخلة في العقائد الإسلامية، المداخلة في التعاليم السماوية، لأنهم يؤمنون بذلك الكتاب الذي يأمرهم صراحة ووضاحة، فيقول: إن الحكم إلا لله، ألا له الخلق والأمر، اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء، ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. يا أحبائي،
فواجب علينا أن نطالب من حكومتنا وقوادها مطالبة أقوى ألا تداخل في قوانين الشخصية للإسلام، وألا تخالف قوانين الجمهورية التي تمنح كل فرد من أفرادها حرية الدين والعقيدة، وإلا تواجه العواقب السيئة كما واجهتها الحكومات المتعددة في الأزمان المختلفة في التاريخ. أخيرا ندعو الله أن يحفظنا من مكر الماكرين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.